كنيات هدى كان دول فلم وبشرى سوى لماتي للمسلمين مسلم مولي القرآن مسوى لله مسلم مولي أطلق ولقد نعلم أنا كنت قالون أنهم كن مول يقولون إكافلكو إنما يعلمه بشر فتى مالك محمد كرندي محمد كان كمول من فتى أما فا مولك كرندال على كمندي مولك كرندال لسان الذي نعومن يلحدون إليه إكميلا منك ولا مكجنك كلام منك كولي تكرندي أعجمي إكمم ومو فتى كيلا مولم أعجمي من يالونكو أنه بكور لك عرب كنفو كفاية عجم وهذا لسان عربي مبين من كتابه من قرآن نوتي عرب كان ولا من بكوير اللو ولكن موسى تترنوكو انت مو عرب ولتي كار كيلا صلى الله عليه وسلم اكو العرب كانوا كودان تنكما اكو القرآن مو عرب كان ولتي انت محمد مو عرب ولتي أرجان دي ولا كانوا عرب كانوا وتو القرآن يساكنوا نكمل العرب كانوا مو فوق العرب كانوا نينت ياكنوا نكمل العرب كانوا موي القرآن مو عرب كانوا دي الكافونو يكاموي ورينتا وكان لا ولا كما ياكنوا الله كما كانوا الله كانوا مو عرب كانوا الله دالو اجندي كانوا من ولا عرب كانوا كانوا بيفسر من تو فنا مو عرب كانوا هاكو كانوا بيفسر من تو ولا مو عرب كانوا أرجان دي ولا كانوا عرب كانوا قرآن مو عرب كانوا محمد صلى الله عليه وسلم عرب ولا الكلام عرب كانوا من كان عرب كان كنز مويلا إتما لهم عرب كانوا من دولا قرآن عربيا غير ذي عوج عرب قرآن مو عرب كانوا جن كمان ترجي قلت لا عربي لكن تعقلون كودي ودو يبجت لولا أطلق إن الذين مؤمنون لا يؤمنون من دنكنيا بآيات الله لا آية ولا لا يهديهم الله أطلق هاتيك أمن تاول كندلا من دنكنيا أطلق كاوكو الله أكمن تاول كندلا ولهم عذاب أليم ينكروا به من بدمين دمباك إنما يفتر الكذبة مولك فنيا بوشك على الله الذين لا يؤمنون من دنكنيا ولك فنيا بوك على الله من دنكنيا بآيات الله لا آية ولا وأولئك هم المكاذبون ولا فنيا فرنتي الكلام صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام كان المؤمن يزني قد يكون ذلك قيل المؤمن يسرق قال قد يكون ذلك قيل المؤمن يكذب قال لا كلا يعني نكاد إكايكو من المسلم كجنون أكو ها وسكينول قد يكون ذلك وسكينول إكايكو مسلم كسنيا وركبا أكو ها أسكينو إكايكو فمسلم كفنيا أكو لا مسلم كفنيا ورودة ما كان تفنيا الجواب فين جنول الجواب نقول في كوبي كودي بل فنيا فو والجواب جنول فنيا فو مبر كارم مولول يو كيلا كو صلى الله عليه وسلم لا يزال الرجل يكذب ويكذب حتى يكتب إن الله كذابا موسك فنيافو أكفنيافو فودا سفي الكلاب فنيافو فودا لمنيندي تان هاني تونيا أبكي تونيا ركوت ما زال الرجل يصدق موت بولا أكتونيافو ويصدق أكتونيافو حتى يكتب إن الله صديق فودا سفي الكلاب ركوت تونيا فودا لمن و يا سفي دفع بندا كيف هو تعبير كتونيا دمان فنيام بيت كلا يعني نيجا فو موكا جينو كمسلمو أكوا وسكينو مسلم كسنيا روكا كها مسلم أفكانو مسلم كفنيا ولا مسلم كفنيا هذا بكفنيا تونيا دو وقد قيل النجاة في الصدق كما أن الهلاك في الكذب يكو فورلا ديامولا ليكو كي سو بتونيا فورتو هلاكو أبي فنيا فورتو نيت بنيا فو
altla ke kanan dole ban ne fanya fa buka kana akodo fanya fula bange musulmo amanke musulmo ko ke fanya fo foi ke man ke hadi so mai ne fanya fo ya fo ya na ma te ka fa ka mu lolti ye tafi ko wulole moyde han ne fa to ya fa aska wuliya حجاج بن يوسف مولا ماتي كون على كوما فجانا كونكو حجاج بن يوسف امير المؤمنين مكه وتمو اجابات باك اكمل فا باك مول سلطانيا باك اي خطبو جامفتا مو كلي مولتا مول كونو كاي كو امير المؤمنين اكاي كو خطبو كودس مول دا مول براتا اكو نيمو نياماتول مول بي اكو فلي اجيبي كو نيمو نياماتول birin ay salamu alaikum akwai wala samana atanya ngalo ala samanya ya samana akai fonya la mat akai ndi akai ko akai di nyama mak fem manken tala ko ala bul moy be amara ba faale bar kabla to ya faay akai ndi nyama mak ndax to yalla foy mon le barabar sira wala dang koy ko bokul motax na fula hajaj bu nusuf ya may fa bar kabla faay amo fa atonya la fa tonya kanan yo altallako man kafara billahi nimen kafiriyata altallama min ba'di imani liman yakola mo nyankala fi kafiriya ala man liman yakola mone wasabul illa man ukriha ha foni mo men forcé ye bouté ye yangati koy kafiriya alama koy atalla ning kila ning aman die son no way bari di mo kamala yafu kastige ammar bun yasir kila saibo kurungal ko mo fo janna fu kurungo sabanna fo le mate misilmiyato bari yamuta ani yasir afama ani sumayya yamuta ya afafa ya bafa ya te buute fo bina fala ka fa ko eskur muhammadan bisu Muhammad neng andeng kuma jawo fam ya fa foten akaf na fa ka bute fa ka fal bila ka reji anin kumbona ta kila ka sallallahu alaihi wasallam atra arqam ibn abd arqam la bum sokon fo kila beji abu kumbona kila ka baspe mun kila aka yambute bala di monte bari yembute fu nga ala ne ngeti fo ngone yembute ni moy be fa yembute fa bi na fa yemba fa kila kay ko onte kasi hanso ba niyo nyondo kel ni afo ya fo en ne ani wala mu ñu kumante illa man ukriha fa de même forcé wa qalbuhu mutma'innun bil iman rasul do be tamari afari liman yalla kaka même fo asawonte alors mo be ko yawala ye kule ka men imano wat ne ko fay ma ñam men fala jindo te woto ay sango bigi ay stop bigi istisna ha ye fo illa man ukriha ye même forcé ye muro le kam ko kila ne wala ko ngade afo ane ha ni bo amandi ison de mo ko amandi bari ye forcé le te kuno la ji jindo te woto ولكن من شرح بالكفر صدر بني من سفرين دا كافر يالا فعليهم غضب من الله وزبوب ولا أطلع زبوب ولا الكم ولهم عذاب عظيم ينكر جوابه يوم القيامة ذلك أطلق من جدا بأنهم قوموا استحبوا الحياة الدنيا ويبنى بلو يولي السواندي يولي كانوا الآخرة كاتم من الآخرة سوالا وأن الله قال لا يهدي القوم الكافرين وكم كان من كره كافرون كم كان من كره كافرون ابن عباس كو أكو نزلت هذه الآية في عمار رضي الله تعالى عنه من آية جت عمار لك والله لما الدنيا لاما أن كفار قريش أخذوه قريش كافر الياموتا بابويه أنا أبانا فا ياسر وسمية
ياسر بن سمية وصهيب عن صهيب الرومي وبلال عن بلال بن رباح وخباب عن خباب بن الأرت وسالما عن سالم فعذبوهم ينكت ليرتدوا فيس مرتكب مسلم فأبى أبواه أبانا فأبرنت والكون ترتب مسلم مك فربطوا سمية سيدي بين بعيرين يكون يوم فلاتيما يوم يجوتا أستاكا موتو يدوستا أسندور يوم فلا يدو بايته يكوجا بالكلا وجيا أي ضربة يا بوتي يا فما فرم بوتي يا كموتي يا كموتي يجلوكا يرولو يا كموستابل يا دتي يا سبا فافا يوكي أفهمال بلال فرن يولك يا بوتي أن صهيب الرومي أن خباب بن الأرت يولك بيلا فيالونكو منو منفع والبلوطة منو يفا والتاتي لكن يا عمار موتا يا بوتي كافاي ينكم جاوبوا كلامه أيافو الله أكبر برما بني مسلمين كان عمار مولان فري ملتنو الله فتنو باقي أمان سموتر أيام الله فتنو باقي كان ضعيف البدن فلم يطق لعذابهم اللي ينكروا من يالاكنا عمار نوتانو فأعطاهم بلسانه أنا موديلا برا صندوق موديلا أنا موديلا من فأيوافو برا ما صندوق موديلا كان صندوق صندوق قال كلام محمد صلى الله عليه وسلم مولكو كلاكو أما كافريات اللي كادو أينن أين أقوله أمان كافريات أي من فأما فاسولا أنا أطلع يا فتاة ولا أين سبب نزوله كذا ولا سبب نزوله منتي ولا من يوم كمان أولئك تلاقوا أمور من بونياما كنا من فينغونتين الذين طبع الله على قلوبهم حتى ولا سلمونكم وسمعهم أن يمود لن تلولوا وأبصارهم أن يجير لن يعلوا وأولئك هم الغافلون ولا مو في البنت ولتي ولا في البنت ولتي لا جرم سكا من ترى بتونيار أنهم في الآخرة كل الكلام هم الخاسرون ولا مو من بونطا اتنيار نعوذ بالله ثم إن ربك وكل أبا كلا يا ماري على ما أطلع جموت من تكونين على ما أطلع كونين دي اللهم اجعلنا من أهل اليقظة والانتباه لا تجعلنا ممن اتخذ هواه إلهه هواه شرفنا بمقامات المكاشفين العارفين وأوصلنا إلى حقيقة اليقين ثم إن ربك الذين أطلقوا كل مول من يالونكو هاجروا بينتا قبل كيلانوما من بعد ما فتنوا إلى جربوا كولا إلى بوتوا كولا إلى فا كولا يديمولوا نين ما وريمولوا نربوا كيلانوما وصبروا صبرتا دين كرا فرنيا كمان مكتي صبرتا كلا مسؤول لنا فلو تيجي يبورتا إن ربك إماري من بعدها وكولا وكل بيكولا لغفور كفر الله بما ترحم من ملابا إن بدا باتا يبدا بنتا ورتباك يبوتي يفا فوي بورتا قبل كلا نالا مولو كدا مدينة يلا فل في يلا مسول فليجي يتاف يوم تأتي كل نفس أطلق لومن نيوني أبيبنا تجادل عن نفسها أو سونكر أفرنا أبا فان سونكر دلا أو سونكر كانيو سونكر دي وتوفى كل نفس ما عملت اسمع فندر كان يبكي لا يوم بارا هم لا يظلمون هذه منطقة تنيا لفنا كابري على أيو جندكو مكان مدينة كولية كلاكي مكان كول كان مثل مول كان كافويكو موكل كسر لمن أطلع سلاح إلى دي مثل ميامودا فني بين تكلافي صلى الله عليه وسلم وياتنا مول من يالنكو لامبري ولا مويتي يبيعوا تا بين تا كابو مكة كتامد كتا كيلانو صلى الله عليه وسلم كذا دين ورثة ولا في كتا كيلانو مدينة ولا تطلقوا حسب ألف لام ميم حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون فمول يا ميراكو مبيت لجو نياما نديكو دبولا مبيكو دبولا مسلمين أبو كسر كنتنجي فانا يكون بقول يقول من أب من لا عليك
bo mol je men bilam furi be makka ike buute fente bulu jama mbeje jama femba mu kafirol lelti iman na fitul de ke yankati ke la musol busila ke yankati ke doya bari borta kata kila no sallallahu alaihi wasallam atla ko musilmina mbe ko to wala keji fo be sonna fo man mambore itulaji imela dino keno say ko be mabul iman la alal yenta borno mol borde na fulo tuji de dimol tuji la musol tuji tata kila no nimbi mu mol tita nimbi mu no mol tita mol la limani am ko taw mol la limani am ci wote mol وضرب الله مثلا أطلق على مثالك قرية ساتيلا كانت آمنة أكيد ساتي من يارك بلا من يارك مطمئنة أبتم كندين بلا من يارك يأتي رزقها على هديك ناكا من كل مكان كروبيلا فكفر ندنا كافر يا بأنعم الله أصلا نيمو الله فأذاق الله أصلا ندنا نندي إن نندي لباس الجوع كونكو ستفانولا والخوف أن ينسلموا ما كانوا يصنعون فوصابوا لك من بارنا أهل القرية كانت في القرى الأولى أيلة لما ساتوا ينتوت أيلة ساتوا ينموس أيلة زفي يعفو النعم أو ينبع أن مصر تيما كافو جيكو أيلة ينبع أن مصر تيما إجيب تيما ألي من سالوكو سالا كامو بن يما بالك نو يبتم كو نلا كافي من سول نيمو مالا مننا ها اطلاي نندي كونكولا انين فيتو انين سلام من يو سابو ما كانوا يصنعون كمان بار هاني بي دولاي نيوم بمبول كان جانتين نين كافي رات الله كوم بتن تنيامي اطلامبول على بن جراب لا فودولا نام جراب كونكولا اسين جراب نيو فال باسكم بينكم asi ba so ken damal tem namma kan nyofa to nga so ala ma dino tamandi nga njikol faring nga ke alta lala dino tamandi ati banko kan newam banko ka tek muskeje kayro sabati bani mol kafira be jiko be banko nyin kambi nyofa ni ka nyo sunya ka nyo di mansara ka nyo doya banko nyin be nyamen tembi nartaw nyama ngata fiyene sagita nyar bubi na jab jawala bay حسبنا الله ونعم الوكيل الا ما لا ينكو وتال نان جيكول فالي نان جيكول فال نينكو نات خيرو كونو نان جيكول فال ايمان نين ايو جا كامي فو ايو نيمي فو من كال ماموي اكو وضرب الله مثلا اطلق من سالو كش مثلا نيمونتي قريه ساتلم كاد امنه ساتلا من يرمبا ايمان سلام فنا مطمئنه بتمكندين ساتي يمبه ديارين نمو بيبجي مطمئنة سنمو بتنكندين يأتيها رزقها إلى هرجي كان نيكان دورو أكان نيكان فن نيا بركة سلونجي أسكي بركة نو ما نو تيو فن بي جات كنديا فن بي رغدن أبي سوني ياري أبي يرواري من كل مكان فنو بيرا كودي باري فكفر بأنعم الله كافرياتا أصلا نمو بلي كافرياتا مدرو فذاق الله أصلا نبي نندي لباس الجوع كونكو تتفادورا أي كونكو بوي كم ها والخوف أن يسلم ما كانوا يصنعون من يصابوا كمان بارنو ولا يصابوا وتنين منيمو من كونو بي تنكمو من باكونو من هرجي من كونو بي مو بفريرين مو من تن لنيامين ولم داجي كو فاليموت bar banko yimbata ka nyamen bi mo faabe siyaring kamol nakari kamol nambara ab siyaring fanyabe fala mol te misil nyakala nyama nim sawkan yani sangi danta nyaato nimman adlamam manta ben isku jamim maniya salama len tankaw ma banko ma khairu kala banko alma ngan daji ko faling ma ngan daji ko faling ولقد جاءهم رسول كده يامون أتكلم منهم مما يفعلون فكذبوه يعفن يندي فأخذهم العذاب ينكتوا يموتا وهم ظالمون يكتفى أنتوني لات فكلوا الدمروكي
مما رزقكم الله علي الهرجي من دولا حلالا طيبا حلالا بديار بالسنيار حلالا طيبا حلالا ميال بالسنيار هذا حلال ولا بجابه بريامن سنيا إلى حلال ولا بريامن سنيا أجات أبي بقول كلام بريامن سنيا إمان جاكو بجي نافلة بقول إمان جاكو بجي هذا ربع أمان سنيا وحلالا طيبا والبتيات حلال من سنيات لنا فلو من ياجني إن ياكوي أبي بقول يسنو منك إتيسنا كلو أبي بقول ولا بقول إتيس فمسورة سيارة ما نسورة سيارة حلال من كادو بيتار ولا فدي حلال هذاتين يو بري أمان طيبات دي من جاكو بجي السفاروك بتقول بفاري حلال ولا يا بوي بوي يا سرو بدني ما حلال جاكو بدي جيرو على حقي ما دي طيبا نمبر أمان طيبا أو خبيثا ها ها جيرو دوتو هني دوتو من جاكو سو دوتو من جاكو سو واشكروا نعمة الله على الله نمو جاي إن كنتم إياه تعبدون ناتم كشات البات لبتنا قال نمو جاي نمو من ديال gadi duro gadi no abe buliyawa inanta jako bala inanta sada bon la wotolde bar comme jako menti wala mu juro kayo di an kanin gamana wala punen duro kati ka jako bodi duro men dinda yakati akoya kanin ngawala jako da woto bar ne duro na ko so yawa o man jako so jako tiji banyar sada bon laje sada da bon laje ka na fulu bishara ha niya wafi jakati yede niya ko do la nyokan ya wafi ya ko do nyoka fasiara ay sango bang ibe jako bon ha niya do kundi ya wafi ha niya ka sala bon ha hannat ma ya ka do ya ko do ma ya ma fa sango kamali bu ya baladi mama mu jako bon أنت الله ألم ترى إلى الذين سورة إبراهيم كنوا بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار بدلوا نعمة الله كفرا بدلوا نعمة الله كفرا الله نمو يا فلن كافر يالا وأحلوا قومهم يلموا الجن دار البوار هاي كسوكن يالا نمو عليه نمو دي مولا المو نمو تامن دي أنياما أسنو نياتون كولتي ali alla molle hala dun jahannama ali dun hala ko suwal kon mum min to jahannam la nyaton kolu silomam be asi bondiji bani man sayede ay soja mulma amam feke men der me yebo kala hala ko bina a fole tolle la abna labana mul be ka wa halu qama dar al bawar jahannam yasawna fa bisal qarar المال دنكم وحلوا قوم دار البوار يلا مول جند جهنم سوقر ولا مو حركوا سوقر دار البوار هذا ما عليه ندم أنت لاكو إنما حرم عليكم الميتة أنت لاكو أي من حرم يندالما ولا مجيفوت الميتة من فاته الميتة أكلها وهي ما لم تلحقه الزكاة ولم فنت من يعلكم روما لكم تكاكنتي naman kan yawata haram ta ka domo men fata fayi haram ta ka domo naman kan yawata anin kuntum men ka tide ka mol ka mu dale nunto mol ka mu dale ka yela ka jeni ka nyinu ko ka de do nama haram alikul almaytata wadama anin yelo men yal ka futala tan baluri yelo so ya so ka yelo susu ka adomo wala fu ka tabi ka domo wala fo yemen kate o kate yelo kawta kawdo muslimul kaw wal ahmad khinzir ani sew subo وما أهل لغير الله به أن ينفع أصلا تطنولا ينفع إما فعلت الله يا رفع جلم ولا ومن يندمر هل مسلمون يبصير كافر الكونو يلا جلن يلا سبو فا جلن من يافا سبو من يافا جلن ويه ني بوجي كلا دم يمن ينا دم
ini mol be firing iman ke muslimati yalla fegol men fa se wolto e men fa ila burolto ye dialla al kana do muslimon manyana do banko nyin kan janni be sirin kafirol men yalo ko ka jalamal batu ibe banko nyin kan do hanni man siya kristanol be jam ila kate fegol men ke karate yi wati me ke fela ila fetol to manyana do mala ana nan mbura manyana do mala ya ke mun kam nabila isa la ala ya ko ka ke wala adun tan untol wodun tan na baake de nyantan na jama kono fa yalon ko muslimu wol nin kafir bu ka bo nyoto ko teke ni mo sida ni o feto sida muslimu fa ka meke je itol bu ka wo ke je do mu ku jaw bal sa naman kila imakana de bro la feto fonda ngoro ya domoro la o be nyaade ma fa no وتعاملنا أوتو كتاب حلو لكم هل الكتاب ولا دمرو أداتا لنا من كلا إلى فيتول تو يا فيتول كأكله كبكولي نعم أنتوا ودا كمين فا بويلا فينكول لا فيتول لا تي كنا ودا بيا فامونا كم سابو منادي يا فا نبي الله إيسا بنينا بسيرين ده على بيسو كلين أو على بكابيلا كلين السينيو ولا ماتي ay tabiro kala konton ay kumandi sa do mon aman sew tabe aman pen aman dolo keji isa ke yo man turra momen ko rito murta ghayra baghin iman ke jandalati iman taw wala adin liman ke nane selati iman ke jawyalati alama fa inna allaha ghafurun lam kafar la ba rahimun nema la ba wala taqulu al kanafu لمرسفوا ألسنتكم أنه كمن منكت الكذب فنيات هذا حلال ينداتا وهذا حرام يم حرام يم حلال يم حرام الكلام يفتروا الله الكذب فاسفني على الله إن الذين يفترون على الله الكذب من كفني على الله لا يفلحون والبكني بومومك متاع قليل ده مدن بي دنياته ولهم عذاب أليم ينكتب يمي على قدم تباك يكلا نينكا عليه الصلاه والسلام عن اكل ذي مخلب من الطيور وكل ذي ناب من السباع يعني نينكا ولا اكويكو الكنادمو فنفنات مكو مخلب ولا كل ذي ناب ما هو ني ساليمو ko wulo sa yo be jamante al kané domo comme wulo be nyamen kullu zi nabin kullu zi makhlabin fefe ni ngori wala fana balte al kana wol domo wala mu comme keremol ni kunku wulol ni ko sifalu al kané domo isali ngo soto e ngori ngo soto amam betiya kullu zi nabin kullu zi makhlabin amanya na domo handuru mo ka domo le bala amanya na domo amanya domo la na bala ni sali o bala le al makhlab bala bala kadin ko sin na bulo yo amanya na kala adomo kontale do haram mum wol kontale lol bi jemen yalla koy konta fa yalon ko ila ko futata abina fa haram do mandi men kam ta kunku wulolu ani jiko no wulolu men ko be wulolu te suko no wulo kunku wulo ba jito wulo abe wulu belen new abe wulu belen new wulu new wala wulu new newul wala new ko ndiamuta ani wulu kam wulu wulu new wala banto lamol ka do male ma nyano do mala wul konta kon me yalon ko asujata haram yo ama bukadia Khalid ibn Walid au kila mfatandi wana fata suwo bodo moma anim balo anim faro bukado mo muslimul bukado mo
bari abi hanifata waya dandi ako abi hanifata ko kila dandiro kanu ka farol subo siwo tuje bari ako subo siwo damo abi hanifata la masa boto bari hadith la motime ya lon ko Allah puta baki suwo hanka wi molka do mal dunya France suwo ka do maji fabu suwo ka do maji wala muslimo da do mo fante سيدنا علي بن ابي طالب كرم الله وجهه اكو لحم البقر دواء اكو نينسو سبوم بورولتي ولبنها شفاء كيكو فرمو بورولتي وسمنها دواء اكيم فرمو بورولتي وقد صح ان اكو نكم من بهم تونيال اسبت كلامه كلا نكم من باندي اكو نينسو سبو داء كورما لموت لحم البقر داء نينسو سبو كورما لموت ولبنها شفاء كيكو مبورولتي وكجار لوري وسمنها دواء اكو باري اكيم فرمو بورولتي لا سبو اكو مكورما antonio nin suwo akere kero ni adamo akamo bolo mamad le nin si suwo akuli arba وعلى الذين اطلقوا مولما هادوا من يهوديات حرمنا عليهم نحرم من دروكيما ما قصصنا عليك من تنتي كمحمديه من قبل كوماندو ما ظلمنا ما اطلق بل ميتونيا ولكن كانوا انفسهم يظلمون بل فهم الكتيف انتونيا ثم ان ربك كل باي ماري الذين امولي عملوا سوء من كجاو بارا بجهاله لمبل ياك كجاو بارا باي مالو ثم تابوا ندنا توبي من بعد ذلك كجاو بارو كلا واصلحوا يبارو تبندي اني ان ربك اماري الله من بعدها وتوبوا كلا لغفور كفر لا بامو التلاتي رحيم نيملا با نمو يكوكي amalon kon kuja wala ke na tan alon kon kumen ka amam betiya atubi ta aslaka tubo mutal bal hanni alon fara ko men kuja wala inat na muri tubita aslaka tubo mutal bar memam betiya tubo do wala min di kon tubita ngatu yele ranka be ka sey nganke wala fu yemira de ka kontan yemira de ka sewo kuja wati yo ika senga yo na ika ko men senga misil me kala fo ngenta malle ka wol sata nyante malle ka do wol mukul te men ka man dia ale ifo ma wolo man ni misela yo wala inna ibrahim aslaka ibrahim nabila ibrahim kana ummatan adam ma man tolti aliman yasira man tol be liman yazla manto be la limania an ibrahim da man limania kanyanto bambango ni warola qanatan lillah qalt la kullu nyoti hanifan slakuru belam fe ولم يكن من المشركين امان كفلا كفدون كت سيدنا ابراهيم شاكرا لانعمه اكن جاي لاتي اصلا نيم بالا من ديال تبا وتلا سوندي وهداه ايا كندفنا الى صراط مستقيم كلا سلوك بتلندي واتيناه اطلقنا ابراهيم في الدنيا دنياته حسنة نينيالا وإنه واتي إبراهيم في الآخرة الكيام سمو لمن الصالحين أبو ونيمان لكم ثم أوحينا إليك أنكو كل أنه وحيو جنيد محمد باكر كم أن يتبع ملة إبراهيم نقول إبراهيم لسيلو نومصر إبراهيم لسيلو ونومصر حنيفة منك رسلا كروم بيلان فيلا وما كان إبراهيم منك من المشركين فلان كفدون كيتين دي الله أكبر إنما جعل السبت أصلك السبتو كتا سبتو لومو بونيا أطلاقو ناكي الذين اختلفوا في مولتو من يالكو نيوالي لومولتو وإن ربك إماري لا يحكم بين مسكيري تيما يوم القيامة كما ما كانوا في يختلفون كنيوالي كل من يوم النصارى
yahudol asla sibito di walla ifoliye iwali te nasaral nasaral ko dimaso le mulungoti tol ko sibito le mulungoti ñoo wali ñu kunuto ika lungo le ñini ale lumba men tombo ta lungo le samante wati ika lungo le ñini ale ya filin dima yahudol ko sibito le ko wala sibito wala mu tola lungo rabato be ka ka wala wala hani le yiro ibuka kunti hani le yiro ibuka jibo buka fama fenko wala han tengi buka ko lumba le mo lungo bonya kam yahudo kristal ko hani iko dimaso le lungo ñin wala fan dimaso buka fenki dimaso ma hani en to saw di to men to mara dimaso buka do ko sibito buka ke dimaso buka ke Allah kila sallallahu alaihi wasallam ali atal bendi wo lumba fe wala mu jumole mun tollu dum atla ni lum kendo men a warta lumol beta bu ñat lumol beti ali a fili ndima ima lonno ni lol ko sibito lam lol ko dimaso lam ndol sibito ta di hawdo kristano di dimaso ta muslimul atla koy ko jumolum Allahu akbar ادعو الى ربك ادعو الى سبيل ربك كيلوكي كتي ماريلا سيلوكا محمد كيلوكي مول كلي كنا اصلا سيلوكا ادعو الى سبيل ربك بالحكمه نيامي ولا حكمه ولا من نيامي ودي كنا مول كمان نين كاوي يالا كاكل مول نين الى كواندول كونو كاكل مول نين الى كواندو كونو نيكا مول نين وتات مول يجيمانيا كو مول دي حكمه انديلا يسو نما فك بكي سلوتا ندير من مسلا كويوت تاكل مول نيلا كوان دول كون والموعظه الحسنه ان كوني يا نيما ولا عليه ميم فو يوفو كلا ميم فو يوفو كلا بوكا مونين ابوكا مونين اكي هاكيلو ليلن ديرو سلوتا نديلا وجادلهم إن يسبنيا بالتي يسبنيا لا هي احسن من نياتا يسبنيا نيما كان الماريو نين نيلا ماريو لني فنبل علوننا ورجمال على الني يتلفون على الني لا تسبوا الذين يدعون من دون الله فسبوا الله أدلون بغير علم وكان وكذا مولا على النيانة فنبل علوننا إن ربك ماري هو أعلم أتلونتا بمن ضل عن سبيله مولا من في تال السلامة هو أعلم بالمهتدات لمول فنن لمن يعرف إكاندر أتيدا وإن عاقبتم نيالي من تورا أردتم المعاقبة وإن عاقبتم أردتم المعاقبة على طريقة قول الطيب وإن عاقبتم نال بيان كتروكلا ولا مجورو كمو من تورا فعاقبوا الجورو اليان كتروكي بمثل ما أخفتم به فمن دولا يا ريان كاتمنا يمن يندوك الله قالوا ينكمو سبب نزوله كلمنتي ولم ينتكو غزوة أحد سيدنا حمزة ابن عبد المطلب قبل يالونكو كافر اليافا هند بنت عتبة أي وحشي بولا كاسافا وحشي مو حبش كولتي aka fayro le ke tambola aya laid menna wala min duko mbe forandila aka do qtulu wa anta hur afa nzika forot nzi forandi ko buka mo nyini kelo ko fo wa aka hamza da maligne hamza do mukila la keken de balti hamza bin abdul muttalib hindu bint utba wala abu sufyan la musot kabring ibenta uhud kelo duta hamza be mo kuntu la famola fatiya de baka jata kema mol kono nyin kewo buka mo nyini na manke hamza damati hindu bintu utba ba noma ani ala muro kabrin ye hamza je aya anyente fa so tambola aya bun tambola aya abun akoto afinta so to jam aboyta aya muta akula la ilaha illallah yo biri aboyta ni wahshina talo akunto hindu bintu utba nata alota ate muso meya abula fala lota kundo ajelta akaya ko yawmun bi yawmin
lunjo mo lundo ka lundo jo gotelem fafa bato gotelem fafa akaya barbi mbaransi gi sonyimi min wahshi ya tambo saba bonda bala akaya ko afara akaya ko aso fara ay muruda aso fara ay so bondi amuta atin anyimi akwele ba arab muso kafija tambida ak ñine ba tin afafa ñin damal ba adimina bondila bala wahshi anya lokoti anu kuntu ada kuntu atlo kuntu bini aywoke kelo sumayat wala menna kelo tenkunta mol mem fataje mota woro wala mesiri mol kila ko moy ko ay man fandi ñede ma hamza je alhamza jibe ba hamza tara abe farim ya tare ñin mañal be kala ka so far ka so bonni ka nya lokoti ka da trol kundu ka atlo kundu ka da kundu ka no kundu kila nyaje bota ako men yinge mo tawro wala mbol kelate mo tawro wala mbol kele ko nate metam silo kele mo tawro wala Allah subhanahu wa ta'ala man saka ko fil maswala mun akako وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لو خير للصابرين ما صبرك إلا بالله أكاني أدمان ترى لوك لدي ما ترى لوك فن يمن ترى من سباب يوم دورا وكذا يوم ممكن نفعل مولك كمان ممكن نفعل كون نيمان صبر بل كوني صبرت فهم ولا يفسد ولئن صبرتم لو خير للصابرين من صبرت يماك ولا يفسد كي أكون صبرت عابولا نتاكل أتاكل دمنا وقت يومنا بركبنا أطلع ندارو جندنا أيقول ما صبرك إلا بالله أكاي نيمان صبرنا يمن يندو كلا إفادي يمن يندو كلا دنجم بركة تمبورة بانكوني صبرت يمو كيف عمل بينها أكاي صبرت يا أبونا حمزة بن عبد المطلب وكيوم يافا كافا يقول وحشي نار توبيله هند بنت عتبة أفلان توبيتله أبو سفيان لا مسو والبيت ناتك مسلموت له واصبر ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم كلا سنو يمو ولا كود من فرا يمو تور ولا من فرا كلا كو كان سنو لا تكف كذاك ما يمكرون كانت ترى دكوا كنو فانت كمان دباري كمان كافر كمان دبارو مكي كمان أكان يسنو أكان يدو الله ما عليه تقاو أطلق عن مول من يعلمكم إسلام تانيا والذين محسنون عن مول من كذا كوني ما كذا أطلعني ولا المدة الله أكبر نكون جيبه صورة بتجني تمام صدق الله العظيم ولا رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم اجدادنا وارحم امهاتنا وارحم نساءنا وارحم اشياخنا وارحم كل من عصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.